السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
والأرض وضعها للأنام فيها والنخل ذات الأكمام وحب العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان وخلق الجان من مارج من نار ربكما رب المشرقين رب المغربين
فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد
ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.